y'abageni y'abageni bezireyi y'abageni mwezireyi babatekereye mugireyi. هذه الشجرة تسمى الدرام. شوفوا لما تضربها صوت الدرام، فبهذه الطريقة الشمبانزي ينادي المجموعة كامل وتجي. صباح الخير واهلا بكم في فيديو جديد في اوغندا في الجزء الثالث من رحلة اوغندا. طبعا اليوم ان شاء الله راح ننتقل من محمية مشرون فولس الى محمية اسمها كاباري. رحلتنا ان شاء الله راح تكون ما يقارب 8 إلى 9 ساعات اليوم، يعني راح نقضيه في الطريق، فيكون معظم الوقت في الطريق. فما أعرف إذا وصلنا هناك وفي أشياء ممكن نسويها أو لا. وصلنا إلى المخيم في كيبالي. طبعا كيباري دائما أنسى الاسم غلط. كيباري طبعا أول شيء ما شاء الله يستقبلوك بالمعقم كما تشوفوا، مرتدين الكمامات، يعني مهتمين بأمور السلامة والسيفتي بشكل كبير. المخيم هذا كما تشوفوا المدخل مال المخيم هذا طبعا إنارة تشتغل بالطاقة الشمسية. شوفوا مخلينا الحين في الشمس، وعاد مع غروب الشمس راح يوزعوها على الممرات. الاستقبال انجوي يا ابو ولد. استمتع بالعصير. After a long day from actually Falls National Park, we are now in Chibale. We are going to relax and relax as we are warming up for tomorrow to see the chimpanzees. Yes. طبعا هذه الخيمة راح تكون حالي كما تشوفوا. الحين راح نستعرضها أمامكم. هذا الخيمة كما تشوفوا، سرير. Enjoy the rest of your time with us. In case of anything, you let us know. Okay, thank you. You're welcome. طبعا كما شفتوا هذا المخيم، هذا الخيام في أحضان الطبيعة. شوفوا كيف الإطلالة. صباح الخير وكل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الأضحى المبارك. طبعا أنا خلال هذا العيد متواجد في أوغندا، وهذه أول مرة يكون عيدي خارج بلادي يعني. فاليوم إن شاء الله عيدي راح يكون مختلف، راح يكون غير. راح أعيد في غابات أوغندا، راح أشوف الشمبانزي في يوم العيد، ولكن ما نسيت الحلوى العمانية. طبعا الحلوى أنا جايبنها معي، فما قدرت غير أني أجيب الحلوى العمانية يعني، لأنها تمثل كثير من مظاهر الاحتفال بالعيد. طبعا الحين معانا الحلوى راح نشاركها مع الجماعة الموجودين اللي هنا، راح نخليهم يقربوا الحلوى العمانية. هذا ترى يعرفها الحلوى وزاير عمان. But I have to take a spoon. Yeah, sure. Take a spoon. When I heard yours was cold, I was like, I'll wait till it's quiet and then I'll take my shower so that I don't get cold water. Good? Very good. Not too sweet. Very good. Yeah. Very kind, thank you. So you made it yourself? No. No, you let Yeah. someone make it. Because this, You cannot bring from Amman. I bring it from Oman. Oh, Yeah. Delicious. I like very much. What country? Oman. Oman. Oh, Yeah. Ahlan wa sahlan. It's the only thing I remember from Arabic class. Thank you.
Oh, thank you. Or shukran. عفوا. Thank you. And which type of Eid is that today? عيدي الأضحى. Adha. Yeah. For cutting animals. Yeah, for cutting animal. طبعا كما شفتوا الجماعة Animal behavior. ضيفناهم وعطيناهم يقربوا الحلوى العمانية. طبعا هلا اللي هنا مقربينها من قبل جايين عمان، ولكن اللي هذا الصوب أول مرة فعجبتهم كثير. عاد الحين دورنا راح ناكل منها ونقربها. Yeah, elephants, something else, wolves. Wolves will, كيف؟ so they'll either Delicious. so how is it? How is the taste? It's good. Good. It's very nice. Yes. Okay. babalire babalire munyambeyi yemwe baleyi yemwe balokwijayi dedipiru eralaza balungi yabingana bonna في يوم العيد راح نلتقي مع الشمبانزي. هذا الشمبانزي الحيوان الجميل اللي تصرفاته أقرب إلى الإنسان. اليوم إن شاء الله راح نلتقي فيه. هنا الرجال، هنا الرجال، هذا هنا. كيف؟ وين ذا حلوة؟ الحلوة شايلينها معانا. هذا تركنج. طبعا راح نشاهد مجموعة من الحيوانات الأخرى، قرود ثانية يعني ما فقط الشمبانزي لأنه موجودة، ففي قرود أنواع فالقاعد بيعرفنا عليهن، ولكن الهدف الرئيسي هو الشمبانزي. إنزين طبعا الماسك ضروري لأنه يقول لك هذه الحيوانات أكثر حيوانات قريبة للإنسان وممكن الأمراض تنتقل. فالحين مع وجود الكوفيد 19 فمشددين على موضوع الماسك. لما تدخل عند الشمبانزي لازم يكون لابس ماسك يعني عشان نحميهن فما ننقل لهن أي أمراض أو أي شيء. We are already in the territory of the community that we have come to trust. I did tell you it's a community that stays in around 25 square kilometers. So we expect chimpanzees anywhere because we don't know exactly where they are this morning. But normally we rely on their calls. People harvest the berries, dry them, and when they dry they turn black and then they crush them to powder. And this powder is a very good spice in food. Yeah, and there are these berries also. This is called Arophyros, and this is very good food for chimpanzees. They pull the branches to the ground, and then they keep picking as they are seated. And then you'll hear them making very wonderful food grunts, like And when you hear them doing that, then you know the food is very tasty. طبعا لازلنا نمشي. القايد طبعا يتوقف مع الأشجار يحاول أن يعرفنا على النباتات وأنواعهن وكذا. في أنواع كثيرة من النباتات، في نباتات تستخدم للعلاج والنباتات اللي يعني تاكلها القرود وتحبها وكذا. فكذاك مواصلين إن شاء الله إلى أن نحصل الشمبانزي. هنا طبعا عندنا شجرة مهمة للشمبانزي. هذه الشجرة تسمى الدرام. شوفوا لما تضربها صوت الدرام، فبهذا الطريقة الشمبانزي ينادي المجموعة كامل وتجي، فتلقاه يضرب هنا وتجي مجموعة الشمبانزي إلى هذا الشمبانزي. يقول لك لما تجي السينيور أو السيدة مالهم اللي هي يعني الكل في الكل في المجموعة، خلاص ذاك يتوقف، فقط هي مسؤولة عن الضرب. فلما يضرب الشمبانزي هنا تسمع الزعيق وأصوات الشمبانزي من كل مكان يجي يتجمعن. فهذا ما يحدث دائما، يعني
لما واحد يبغى يناديهم أو شيء عشان يجيوا يستخدم هذه الطريقة. فهذه هي طريقة كما تقول إنه كيف يبغى الشمبانزي ينادي المجموعة ما له تجيه. هذه الثمرة اسمها أوبوجيا أوغنديسيس. هذه غذاء حال الشمبانزي. هذا غذاء الشمبانزي. فالحين مكملين وعسى أن نرى الشمبانزي قريبا. الحين ما يقارب الساعتين نمشي، كلها نباتات بنشوفهن فقط. ولا زال البحث مستمر، ولا زال البحث مستمر. أتوقع أن لقاهن أو أنه قربنا. أوه شمبانزي لقيناه. So when a chimpanzee feels has got worms, then you'll see him picking a few leaves, and then he will not finally chew these leaves. So he will just weaken them and forcefully swallow these leaves. So as they get in the stomach, they will open and get rid of the worms. So when he defecates, you see worms held up by these leaves. But the same leaves are used for food. But when it is time for taking the leaves for food, you'll see the chimpanzees chewing these leaves very well. And you'll see many chimps going up the tree and staying there as they feed. But for medication, you only see 1 or 2 chimpanzees shortly go up, pick a few leaves, come and move away. This is what has been observed here. هذا أصواتهم تجمع المجموعة. الحمد لله توفقنا في رؤية الشمبانزي. هلا كما تشوفوا هنا 2، هناك واحدة آخر شيء، وهنا داخل مجموعة كبيرة. فبصراحة توفقنا وكان اليوم يوم جميل جدا، استمتعنا، حصلنا الشمبانزي عن قرب، تعرفنا عليهم، تشوف سلوكياتهم وهذه الأشياء، شيء رائع جدا جميل. شوف الشمبانزي هنا جنبنا ما شاء الله، جلسنا معهم شفناهم سلوكيات البشر اللي فيهم. فالحين نختم الفيديو، وما تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعم القناة مهم جدا عشان نستمر ونطلع لكم أشياء أجمل إن شاء الله. ونراكم إن شاء الله في جزء آخر من رحلة أوغندا. Una wabuza kakumuna yede yenjajirante ya mwana wareba n'abazira kuyema bazira kugenda n'abashango w'abandi. Andira wabuza karada karazo wetu nikaye ni bugarama.